السلام عليكم والصلاة والسلام على رسول الله. رمضان كريم البنات، وش حوالكم؟ اليوم عندنا طبق بالدجاج والبطاطا كما راكم تشوفوا، معسل وبنين بنين على الاخر. تبعوا معايا البنات في الفيديو تشوفوا الطريقة. ما تنسوش الاشتراك في قناتي وتفعيل الجرس. جربوه البنات، وصفة سهلة واقتصادية. نخليكم مع التصاور ومن بعد نبداو بالمقادير. اول خطوة تجيبي البطاطا تقصيها des rondelles كيما راكي تشوفي، وتجيبي بلاطو تحطي فيه papier cuisson وتشكلي البطاطا تاعك دوائر كيما راكي تشوفي. من بعد تزيدي لها الملح و les épices تاعك اللي عندك في الدار، ترشيهم كيما راكي تشوفي، وتزيدي كمية تاع الزيت فوقهم وتدخليها طيب في ال four. البنات في التوابل هنا درت كمون، درت بابريكا، درت ثوم مرحيه. كيما قلت لكم البنات تدخلوها طيب من التحت ومن الفوق في ال four حتى تشوفوا البطاطا تاعكم، تكيسوها تلقاوها طابت. ننتقلوا للخطوة الثانية اللي هي نداويو les escalopes تاعنا. نجيبو les escalopes ديدي، نجيبو التوابل تاعنا، توابل الدجاج، عندنا كركم، كمون، ثوم مرحيه، عندنا فلفل الكحل، عندنا الملح، عندنا fromage râpé، fromage fondu، عندنا la crème fraîche. نحطو الدجاج تاعنا يتقلى في الزيت. بعد ما تقلى لنا مليح وطاب نزيدو له التوابل تاعنا، ومن بعد كي يطيبوا نزيدو لهم la crème fraîche ونزيدو لهم les fromages تاعنا ونخلطوهم bien. بعد ما كملنا تخلطوا مع بعضهم المواد الكل، تجيبي ال moule تاعك وتحطي فيه كمية من les escalopes تاعك حتى تشكلي الطبقة الاولى. في الطبقة الثانية عندنا بطاطا قصيناها وحطيناها طيب، درنا لها توابل، درنا لها فلفل اسود، درنا لها ثوم، درنا لها الملح. بعد ما طابت لنا زدنا لها كمية من ال fromage fondu، زدنا لها كمية تاع la crème fraîche ورحيناها. شوفوا لي القوام تاعها كيف ما هيجي البنات. من بعد نزيدو نديرو طبقه ثانية من البطاطا كيما راكم تشوفوا. تليسي طبقه تاع البطاطا كيما راكي تشوفي في الفيديو. نجيو للخطوة الثالثة. بعد ما طابت لنا البطاطا تاعنا نقصوا ال papier cuisson في النص كيما راكي تشوفي، نديرو كمية تاع الدجاج ونشكلوهم des chaussons. شوفي لي الطريقة في الفيديو. البنات ديري بال pinceau صفار البيض، هذه الخطوة لازم ديريها باش كي تدوري ال chausson تاعك تلصق. تضغطي مليح على الجوانب. شوفوا لي الشكل النهائي تاع ال chausson تاعنا بالبطاطا. نزيدو نديرو الثانية البنات، نديرو كمية تاع les escalopes ونديرو صفار البيض ونقفلو عليها بنفس الطريقة. نرجعوهم يطيبوا في ال four مدة 10 دقائق حتى ينشفوا العظام تاعنا وتحكم ال chausson روحها. هنا بعد ما طابت لنا ال chausson تاعنا نجيو نديكوريو ال plat تاعنا. البنات تعاملوا معاها بالبلاعقل باش ما تحلكمش على خاطر تجي شوي صعيبة. ديري فتحه في ال plat تاعك كيما راكي تشوفي باش تحطي ال chausson تاعك تحكمها la purée تاعك اللي درتيها. شوفوا لي الطريقة في الفيديو راهي موضحة. اللي عندها اي اسئلة تخلي لي تعليق نجاوبها. نزيدو ال chausson تاعنا الثانية. من بعد الفراغ اللي بقى لنا نديرو فوقو شيدار كيما راكم تشوفوا، وندخلو ال plat تاعنا يطيب في ال four مده 20 دقيقة. هنا بعد ما طابلنا le plat تاعنا تزيدي ديري عليه شوية دبشه باش ديكوريه. ما تنساوش الاشتراك في قناتي البنات، وانتظروني في الوصفة القادمة. خليوا لي رايكم في التعليقات واش تحبوا ندير لكم في الفيديو القادم.